السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت ن partager معكم الحنة تاع دراري تاع العيد. كما راكم تشوفوا وجدنا les sachets تاع les bonbons تاع الحلوة باش نعطيو لهم في الجامع الدراري نهار صباح العيد ان شاء الله. دوك وجدناها الطويبله، ديكورناها بهاد les sachets تاع les bonbons، درنا فيها الحنة، درنا aussi شي تاع البخور، وجدنا لاتاي باش نشربوا الصارو en même temps. كانوا دراري كاع مطمومين، الله يبارك عليهم تبارك الله. نتمنى كل واحد يقعد يشد في التقاليد تاعنا، parce que هكذا دراري يكبروا يشوفوا نحن راهم كيكونوا صغار حتى هما يديروا لولادهم. انا ندير ل mon bébé نايلة، هذه بنت بنتي الله يبارك عليها، تحب الحنة، تموت على الحنة. ايا من بعد موراها درت لاختها، ما حبتش دير بصح مع الاخر كامل دارت الحنة. انا نقول باللي كاع ان شاء الله هاد المنازل تاع الجزائريين العرب كاع يديروا هكا الحنة لولادهم نهار العيد، لازم باش نوري لهم بلي حنا quand même نحتفلوا بالعياد تاعنا ويفرحوا دراري كي يديروا الحنة. هذه اللي ما حبتش، ايا واش درت؟ خليتها وجزت لخوها او يدير هو يفرح تاني. حب الدراري ندير لهم toujours شغل pistolet، ندير لهم في الوسط، ندير لهم في صباعهم صغير والكبير طويل. voilà، الله يبارك عليهم فرحانين. درنا لهم، عطيناهم les bonbons. هيا هذه البيبيه الصغيرة تاعنا الاخرانية في la famille، درنا لها aussi، كانت غير تبكي كي بدينا نديرو لها تعيط، بصح جازت quand même ما شاء الله عليها. voilà، الله يبارك، الله يبارك عليهم دراري. والله ça fait plaisir كي تطمي هكا وديري لولاد وليدك تطميهم كاع. ني شافي عجوزتي كانت دير، يما كانت دير، حبا حنا ولينا نديرو كيما هما. et voilà، ان شاء الله يتعيدوا بالصحة والهنا، ان شاء الله يجوز علينا هذا رمضان تكونوا غفرت الذنوب، وان شاء الله ربي يطول الاعمار والعقوبة العام الماجي ان شاء الله يلقانا بالصحة والهنا ويدخل علينا الخير وسعد اللي صدق فيه وصام فيه وصلى فيه ودار فيه الخير. هذا واش نقول لكم، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. voilà، نكملوها بهاد les bonbons كيما راكم تشوفوا، وربي يدومها فرح ان شاء الله يا رب العالمين. وخليكم مع الفيديو حتى الاخر.